شوه جوینا منی سالی بداوی کرنا 2025 و بهاتنا 2026 اوه جوینا سالی گو ام نرخاندنا ساله که دوی ساله ده لدار خینن دست پیکه کارو خباتین کنگراستار ام لسروک آپو پیروز دکر. قبل البدء بالاجتماع نقف دقيقة صمت شهيد ريبر يعتبر تطويرهما وبناء التحالفات من مهامها الأساسية في جهود إعادة البناء. ما دامت طبيعة المرأة معتمة فلن يتم تنوير طبيعة المجتمع بالكامل، ولا يمكن تنوير طبيعة المجتمع تنويرا حقيقيا وشاملا إلا بتنوير طبيعة المرأة تنويرا حقيقيا وشاملا. إن توضيح وضع المرأة من تاريخ الاحتلال إلى احتلال العديد من القضايا الأخرى كالاقتصادية، الاجتماعية، السياسية والفكرية سيساهم مساهمة كبيرة في توضيح جميع قضايا التاريخ الأخرى وجميع النواحي الاجتماعية. بالطبع توضيح وضع المرأة هو جانب من هذه المشكلة، أما الجانب الأهم فهو مسألة التحرير. بمعنى آخر يعد حل هذه المشكلة مهما للغاية، وكثيرا ما يقال إن مستوى الحرية العام في المجتمع متعلق بمستوى حرية المرأة، مع أن هذا الكلام صحيح إلا أن تفسيره بالغ الأهمية، فحرية المرأة ومساواتها لا تقتصران على الحرية الاجتماعية والمساواة، بل يتطلب هذا ما يلزم من نظريات وبرامج وتنظيم وآليات عمل. والأهم من ذلك أنه يظهر أن السياسة الديمقراطية لا يمكن أن توجد بدون المرأة، وأن السياسة الطبقية نفسها ستظل ناقصة وغير مكتملة، وأنه لا يمكن تطويره وحماية السلام والبيئة. يديم المجتمع نفسه إلى حد كبير بقيم يهيمن عليها الرجال، وقد نشأ هذا الوضع بفضل هيمنة الرجال المستمرة على مر تاريخ الحضارة لآلاف السنين. إن الثورات بشكل عام مشبعة بالقيم الذكورية وتحمل بصمة الرجال، فإنها تمهد الطريق أيضا لواقع الحرب والاحتلال والإمبريالية والمجتمع الطبقي. بتدخل ثورة المرأة يمكن أن يصبح القرن 21 قرن ثورات المرأة، لأن الهدف الرئيسي لثورة المرأة هو التغلب على المجتمع الطبقي والحرب وتبعاتها والاحتلال والإمبريالية والتخلف الاقتصادي والثقافي والاستغلال السائد. وهكذا يمكن أن يكون القرن 21 قرن ثورة المرأة. بناوی یکی استار جبو بری خستن کرنا جنان و هشیار کرنا وان هاتا آوا کرن. تفی هبونا رژیما بعث و زختن کل سر جواکی دمشاندن جندکاری بو با آوایی که بشارتی خودنا واشاخین جواکی ده بری خستن بکن. پشتی شورش آروش آوا که بناوی شورش آرشن هاتا ناس کرن کار و خبات یکی استار هر وها رول نوی برفرهتر بون. ده سال 2016 ده بو کنگراستار که همو جنین پیکاتین هریمین روژاوای کردستانی ده نوا خود ادگره و ده کوشین جبو آزادی جنان بلند کر. کنگراستار برنسيباوي لسر بينكها آزادية جنان وجفاكي. فمنذ أحداث 7 أكتوبر تشرين الأول من عام 2023 حصلت تطورات هائلة عصفت بالمنطقة من خلال حرب حماس وإسرائيل وتحجيم حزب الله والحوثيين وإسقاط نظام بشار الأسد، وصولا إلى حرب 12 يوما بين أمريكا وإسرائيل من جهة وإيران من جهة أخرى. ولا تزال الأزمات التي عصفت بالعالم مستمرة، ويتم إدارة الأزمة فيها من خلال فرض حلول جزئية دون إيجاد الحل الديمقراطي المستدام. ومن جانب آخر تسعى الولايات المتحدة لترسيخ هيمنتها عبر مشاريع صفقة القرن والاتفاق الإبراهيمي التي تهدف لإعادة خارطة الشرق الأوسط بما يضمن فرض إسرائيل كقوة مركزية ويعيد تموضع واشنطن في قلب المعادلة السياسية والعسكرية والاقتصادية.
بسبب تنافسها الحاد مع الصين على الصعيد الاقتصادي والعالمي واستنزاف سوريا. أما إقليميا فتركيا موقفها محفوف بالتناقضات، فهي تتحرك بدوافع توسيعية من جهة، ومن جهة أخرى تقوم بدور الحارس على الوضع القائم، وتحالفها أيضا مع الجماعات الجهادية لإحباط المكاسب الكردية والتظاهر بدعم القضية الفلسطينية خدمة لمصالحها العسكرية والاقتصادية، ولا سيما ملف غاز شرق المتوسط وسوريا. ففي الوقت الذي تتنافس فيه مع إسرائيل على النفوذ في سوريا والمنطقة، ينذر هذا التنافس بمواجهة مباشرة بين الطرفين. فتركيا مستمرة في سياسات الإنكار والعداء تجاه شعوب المنطقة ولا سيما الشعب الكردي، مما يهدد بانفجار داخلي جديد داخل تركيا أو مماطلتها في مفاوضات إمرالي والانخراط في حل ديمقراطي شامل. بالنسبة إلى الوضع السوري، فإن سوريا تمر بمنعطف حاسم وتاريخي وسط تسارع الأحداث والتطورات السلبية التي تقوم بها الحكومة الانتقالية منذ استلامها مقاليد الحكم، والمجازر التي ارتكبت في الساحل والسويداء وبحق المسيحيين في كنيسة مار الياس، والهجمات الأخيرة على مناطق شمال وشرق سوريا في الرقة ودير الزور ودير حافر. والاستمرار بتمسك الحكومة الانتقالية بالعقلية المتطرفة في هذه السلطة الانتقالية لم تكن جديرة لحماية السوريين وفقدت شرعيتها، وبهذه العقلية الإقصائية والاستفراد بالسلطة وخدمة الأجندات ومصالح القوى الخارجية والبعيدة عن إدارة آمال الشعب السوري ستفشل كما فشل النظام البائد والأنظمة الفاشية والمستبدة في إدارة الشعوب. إن سعي الإدارة الذاتية وقوات سوريا الديمقراطية منذ بداية الأزمة للوصول لحل سوري ديمقراطي ومشاركة جميع مكونات ورسم ملامح سوريا المستقبل.